السلام عليكم يا جماعة، كيف حالكم؟ ورجعنا لكم في حلقة جديدة من ما أدري إذا جي إكس آر مسمين هذه السلسلة ولا لا صراحة. بس اليوم أنا وبرين ستارز راح نسأل بعض أسئلة وراح أحقق معاها ليش دائما تغش في الأونو. Explain yourself. أنا ما أغش يا جماعة معانا برين ستارز أكبر غشاشة في الأونو. برين كيف حالك؟ كذاب. ليش كذب؟ أنا حالي منيحة. أول شيء لأنك عم تكذب، وثاني شيء لأنه صوتي رايح. اليوم راح نسأل بعض أسئلة أنا وبنين، في أسئلة مرة انترستينج الصراحة مجهزينها. أول سؤال اللي من جد أنا أبغى أعرف الشيء هذا من جد، كيف بديتي مسيرتك بيوتيوب سوشيال ميديا؟ بخبرك قصة طويلة أوف. لما كنت عايشة بتركيا كنت دائما على فيسبوك، كنت بعمل صفحات فانز لأنميات وحركات. فبعدين عملت حساب على يوتيوب. عملت حساب على يوتيوب وبلشت أنزل فيديوهات حلقات أنمي، ينبع الأحلام، حيوانات الجواهر، يعني هيك أشياء كانت تطلع على سبيس تون. بعدين بس سافرنا على أمريكا، نور بلشت قناة على يوتيوب. بعدين أنا بلشت بسبب نور. اوكي طيب طالما انا جاوبت كيف بديت مسيرتي، انت كيف بديت مسيرتك؟ هذا من جد يبغى لها كوب قهوه مو كوب شاي، يبغى لها دله كامل يعني. طيب اوكي، من اول ما كنت طفل يعني شيء ما اغلبكم ما يعرف عني، اتوقع حتى بريء بتنصدم الحين. ما ادري اذا تعرفون ولا لا، انا محتواي رعب، كله عن الرعب. انا امي تقول لي ان انا من يوم ما كنت صغير كانت تشغل لي كرتون وما ادري ايش، كنت ابكي، كانت تحط لي تشوكي سكريم كذا، كنت افرح. فبس مع الوقت لما كبرت صرت دائما اسوي ريسيرش عن حوادث قتل صارت، كونسبيرسي ثيريز اللي هي نظريات الماسونيه والاشياء هذه، كنت دائما احكيها لاصحابي لاهلي وزي كذا. بعدين فكرت انه ليش ما اشارك شيء ذا مع كل العالم، وفعلا فتحت قناه في اليوتيوب. بديت بايفون 7 اتوقع، وبديت انزل وكذا، والحمد لله طلع فيه يعني ملايين من الناس شاركوني نفس الاهتمام. فهذه كانت بداياتي، وامي دائما تقول لي ان انت من وانت صغير تحب اصلا الاشياء المرعبه والغريبه، واحنا كنا نطالع فيه نقول ايش في هذا الطفل الغريب. انت بتحب الاشياء المرعبه، بس عم اشوف غرفتك وراك في بيكاتشو. اوكي دقيقة، لا let me explain. اوكي، مبدئيا بيتنا هذا بنيناه وعشنا فيه من يوم ما كان عمري 6 سنوات، واللي سوى الغرفة هذه مو انا، امي اللي سوت الغرفة هذه. يعني كل هذه الاشياء اللي تشوفونها من امي. البيكاتشو شو وضعه؟ البيكاتشو اعطتني اياه رغد، كانت معنا بسديم. طبعا الغرفة هذه ليش أنا للحين ما غيرتها ما أدري، أحس إن الجمهور مرة تعود على الخلفية هذه. لو تلاحظون كل مقاطع فيها هذه خلفية السيارات، فالناس تعودوا عليها. كل ما صور في أي مكان غير ذا الخلفية يقولوا لي وين الخلفية القديمة. السؤال، ليش قررتي تنضمين لجي إكس آر؟ سؤالك حلو. أنا ما كنت منضمة لأي شيء من قبل، يعني صار لي يمكن 5 سنين بيوتيوب أو شيء، ما انضمت لأي شركة، أو يعني كنت بشتغل مع شركات مختلفة، بس بحياتي ما فكرت إنه أوقع مع شركة. وبتذكر إجتني نور مرة حكت لي إنه في شركة اسمه جي إكس آر، تعالي نقعد معهم باجتماع نشوف إذا بدك توقعي أو شيء. فأنا رحت، والكل هنيك كان كتير حبوه. أنا كتير بتعلق بالعالم، يعني صح الشركة كتير بتجنن. الشيء الحلو بجي إكس آر إنه يعني الاشياء اللي انا بهتم فيها بجي إكس آر، في الجيمنج، في الانمي، في كل الشغلات. كمان في رفقاتي اليوتيوبرز، وفي اختي كمان. الناس اللي بيشتغلوا وراء الكواليس كتير حبوبين، فكمان الناس هن اللي شجعوني انه كمان اوقع مع او انضم لجي إكس آر. طيب فريد، عندي لك سؤال، شو هو الشيء اللي ما تقدر تعيش بدونه؟ الشيء اللي ما اقدر اعيش، شيء ولا شخص؟ يعني ما بعرف، في شخص، في شيء انت اللي عبالك يعني. شخص لا مستحيل. امي ما اقدر اعيش بدونها، والجوال. يعني هل تقدرين تعيشين بدون جوال؟ الصراحه خلينا نكون واقعيين وصريحين. ما راح اموت، المفروض تقول ما اقدر اعيش بدون اكسجين، انا عن جد ما حتموت. اوكي، هذا السؤال مره حلو. ايش هو اغرب تطبيق على جوالك؟ ما احس عندي اشياء غريبه. اظن واحد حملته قبل كم يوم، برنامج اسمه أرورا أليرت، وهذا بيلقي الالوان تبع السماء، يلي هو اصلا انا عايشه بدبي، سو ما في الوان بالسماء. الأرورا
نورذرن اوكي. لايتس مستحيل يطلعوا بالسماء، بس ما بعرف ليه عندي يعني تليفون. ما منه اي فايده عندك على أي الفاضي، أبداً. زياده مساحه على الفاضي. ايوه. طيب فريد، بعيدا عن Yes. بيكاتشو اللي وراه، شو اسم اول حيوان اليف عندك؟ اول حيوان اليف عندي، قاعد احاول اتذكر اسم اول حيوان اليف بس اني ناسي. والله اني ناسي، مع ان المفروض ما انسى يا جماعه. انا ممكن اكثر شخص جاب حيوانات اليفه عنده والحيوانات هذه ماتت. لا تساليني ليش. والله ليش؟ والله بس انا اهتم فيهم، والله اهتم فيهم وكذا، بس ما ادري ليش يموتون، ماني عارف. اوكي انا ابغى اسالك Yeah. سؤال رهيب رهيب رهيب. لو تقدري تختاري 3 صناع محتوى من GXR يساعدونك في وقت انتشار الزومبي في الزومبي ابوكاليبس، مين راح تختاري؟ بحس ابو الرب لانه كبير وطويل، فبحس اذا Yeah. لما بيضربوا بوكس هيك. بكي انه بكي شو اسمه دارسه كتير فن القتال وما ادري شو، بس بحس كمان انه بتدافع عنا. ورزان مشان شي كيبس مي كمباني. هو انا اتفق مع كل شيء ما عدا يعني ثلاثتهم انا ما اتفق. يعني بك فنون القتال ايش بيجيك الزومبي يلعب تايكوندو يعني؟ انا ماني فاهم يعني. لا بكي قوية. ابي بكي لا يغرك منظرها، صح هي نعومة وكتكوتة، يا بس بكي فيها تقتلك بثانية. طيب فريد، طالما انت قلت لي 3 اشخاص وما ادري شو، انا بسألك اذا طلع لك جني شو هن 3 امنيات بتتمناها؟ 3 امنيات. اوكي، اتمنى اني اكون اسعد انسان في العالم، هذا اول شيء. طيب اتمنى اني اكون اغنى شخص في العالم. الامنية الثالثة انه الحروب توقف. اوكي انا عندي سؤال، هو از يور سيلبرتي كراش؟ اوه مين؟ مايكل بي جوردن وتي أوكي. يونغ من BTS. اوكي تمام. طيب فريد، Yes. بنعرف انك بتحب الاشياء الرعب، بيكاتشو اللي وراك، بس شو هي هوايتك السرية؟ هوايتي السرية سكيت بوردينج. كثير ناس يصدمون لو دائما احب اخر الليل كذا وقت الفجر اطلع في الحارة حقتنا واقعد اتزلج البس سماعاتي. والله صدمتني الصراحة، ما توقعتها منك. اوكي، صفي لي حياتك او نفسك او شخصيتك باستخدام عنوان انمي. ما أظن أكو قصة أنمي إنه تمثلني أو تعبر عني، بس أكو أنمي اسمه No Game No Life، العنوان مالته No Game No Life. اوكي حلو تمام. أوكي فريد، أنا Yes. الصراحة السؤال كتير عادي، شو هي آخر أغنية سمعتها؟ اخر اغنية سمعتها 505 حق اركتيك مونكيز، اتوقع اسم الباند. مرة حلوة، انصحكم تسمعونها. قبلها كانت شغالة شاكيرا وبيونسي بيوتيفول لاير. قبلها كذا كل بلاي ليست غريب عجيب، فجأة أبكي، فجأة أرقص، فجأة كذا. أنا هذا البلاي ليست حقي يعني. معليش يعني أنا كنت صح لما قلت مستحيل أحزر شو تسمع، لأنه من 7 المستحيلات ممكن أفكر إنك تسمع بيونسي. ايش هو؟ انا اتوقع مستحيل تنسين الشيء ذا. لما جاكي اول مبلغ من اليوتيوب او من اي اعلان سويتيه، اول اعلان سويتيه، اول شيء اخذت فيه فلوس منك انت، من شغلك انت، يعني صرفتيه على ايش؟ قصة مضحكة. أنا ما كان عندي حساب بالبنك لأنه كنت صغيرة تحت السن القانوني، سو ال5 سنين أو ال4 سنين اللي بلشت فيها اليوتيوب ما كان بيدخلني منه أي شيء. يعني كان بيدخل بس بيروح بمكان يضل مخزن، وأنا ما كان عندي يعني فلس. بداية 2021 فتحت حساب، كان أول مبلغ جاني كان من إعلان أنا عملته. يعني كنت أحلى لحظة بحياتي إنه صار عندي كار شعور رهيب وفلوس. فأخذت أهلي، اشتريت لهم عشاء، بعدين صرفت الفلوس على حالي. يعني انا عن نفسي مستحيل انسى اول شيء اشتريته. انا من اول ما بديت اليوتيوب ما كان عندي فلوس اني اشتري جهاز امنتج عليه، فكنت دائما اروح بيت خالتي امنتج هناك. فاول مبلغ جاني للحين مستحيل انسى. على طول دخلت على احد التطبيقات يعني وطلبت لي جهاز اي ماك حق ابل هذا وبديت امنتج فيه. هلا اذا عندك خيارين او خيار واحد او خيارين، لازم تختار واحد منهم. خيارين هن انه تشوف 10 دقائق بالمستقبل او 100 سنة للماضي، شو بتختار؟ بالنسبة لي انا ايوه 100 سنة للماضي اكيد، لأنه حيكون عندي معلومات ما حد يعرفها، وإذا قلتها احتمال ناس يصدقوني، لأنه في أشياء لسه إحنا نعرفها في الماضي بس في أشياء ناقصة تكون، فأنا أقدر أكملها وأقدر أنزلها كمحتوى على اليوتيوب، إنه أشياء صارت من قبل ما حد يعرف عنها.
بس 10 دقائق في المستقبل بصير زي المجنون اللي في الافلام اللي قاعد يقول لهم يا جماعه بيصير كذا يا جماعه بيصير كذا وما حد قاعد يصدقني. اوكي يا جماعه، الحين اخر سؤال راح ننهي فيه مقطع اليوم. ايش هو الشيء اللي متابعين جي اكس ار ومتابعينك بشكل عام تشوف انهم لازم يتوقعونه منك، او الشيء اللي مستعد انك تقدمي لهم اياهم او مخططه تسوي لهم اياه في المستقبل؟ والله انا عم حاول خصوصا على السنه الجايه، عم حاول انه اكون كونسيستنت اكثر بتنزل فيديوهات، وان شاء الله السنه الجايه حتكون كلها فيديوهات رائعه. عم حاول انه اغير من محتواي للاحسن، انه الفتره الماضيه كله محتواي نفس الشيء، بدي اخذ الخطوه لقدام انه اغير من محتواي. اتوقع انه حيشوفوا اكثر اشياء انا بحبها، كثير حابه احط جيمنج وانمي وهيك اشياء بمحتواي. فاتوقع هاي الاشياء بالفتره الجايه. انا عن نفسي يا جماعه محتواي في اليوتيوب ما راح يتغير، في اليوتيوب حيتطور بس ما راح يتغير، لان انا اعرف ان متابعيني يحبون الاشياء اللي انا انزلها، وانا ما الومهم، بالعكس انا برضو احب هذه الاشياء انا ابغى هذا يكون محتواي اصلا. عندي كذا اغنيه قاعد اشتغل عليها، اشياء راح تكسر الدنيا. I promise you guys. اوكي يا جماعه، وهيك بنكون خلصنا الفيديو، وصلنا لاخر شيء. طبعا كثير استمتعت مع فريد، اذا استمتعتوا حطوا لايك، اشتركوا بالقناه، فعلوا الجرس، وحطونا تحت بالتعليقات سؤال حابين تسالونا اياه. وبس، بحبكم للامر والرجوع. باي باي.